عراقي Gamer. وبهاي الحلقة حنلعب لعبة Call of Duty Black Ops 3، وشوية نحكي عن القناة بعد الموسيقى. لا لا، ما نضيف موسيقى، احسن بعدين نضيف. Okay، مو بعدين، يعني بالتعليقات يجيب واحد شنو هاللعب الفاشل، لان انا قاعد احكي والعب، يعني احكي عن القناة والعب، واكيد اللعب حيكون مالتي فاشل. اذا حاب تصور ويانا مقاطع ويبقى كم واحد ويانا بالفيديو يطلع صوته، ان شاء الله انا بالعطلة حنزل TeamSpeak على ال PC وعلى الجهاز ال Android مالتي او ال Apple، على مود نسوي حلقات للمشتركين، ليش لا، وسيرفرات ايضا للمشتركين نلعب بيها، سواء كان جهازك PlayStation 4 او Xbox 1 او جهازك Android، ونلعب وياك لعبة من العابك ال Android. ف يعني زين الحكومة شوية خلتني اصور فيديو، صممت intro، اعتقد الفيديو قبل شفته، صممت intro جديد للقناة افضل من ال intro مالتنا ذاك القديم. ما كان حلو ال intro مالتنا ذاك القديم، فسويت intro جديد، وهاي بس ضفت، يمكن حضيفه بهذا الفيديو اللي تشوفوه، راح نحكي بيه عن حال القناة شوي. Okay، يعني بالنسبة ليش اشوف دقته، اعتقد اعذروني اذا دقته كلش مو زينة، لان ال PS 4 انا صورت بدقة عالية، لكن برنامج المونتاج يعني راح احفظ بيه بدقة ناصية على مود الحق بسرعة وقت حتى احفظ الفيديو بالجهاز وانزله ايضا بنفس الوقت، واندمجه ويا ال intro واشتغل على المونتاج. المونتاج راح تعب بيه روح، راح اتعب بيه هواية. طبعا المايك حاليا تشوفوه هو ال neck mic، لابسه ودا اصور بيه ال PlayStation 4 ومع السهم الخارق مالتي. طبعا ضفت موسيقى حتى يعني ما تملون، يجوز تملون من حكي وصوته ما يشجع يعني. Okay، ويا السهم الخارق، شوف يعني شلون تصيد حمام بالسهم الخارق. يلا، لا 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 لا، اي كنت مسيطر على الوضع، ولحد الان يموني مسيطر على الوضع. يا الخسارة العظيمة، يعني برج صيد الحمام، خلينا ننطلق له ونروح بسرعة. شنو هاي ذبولي من جديد؟ يعني شنو ماكو حد بال server، بس انا مثلا يعني لاحقين وين ما اروح. شوف والله ماكو حد، عبالك ماكو حد بس بال server، بس انا ومقابليني لي. يعني بابا عيب عيب، احنا كلنا اخوان، بس انا عقلك تلميذ. ايوه فريق كامل صيدته كله. نلعب ويا server ولا جنب. شوف رجعها علي، شو يسمونه اللي شوية جبت حكاية يعني. لا تستهين بقوة ال gamer العادي. عندما كانت اوقف منا، خلينا نجرب نصيد منا، اخذوا برج صيد الحمام هنا، احسن المكان الجديد. والله ارجع لبرج صيد الحمام وش تشوفون. اذا حصل شي ببالي يعني ارجع البرج، يعني شنو يعني الواحد يعني ما يصير يصيد حمام. شوف شلون راح ارجع برج الصيد مالتي. وينك؟ خلي اشوف واحد يجي. تعال تعال، راح ابكي. ما يصير هيك، ما يصير ابني، ما يصير تاخذ شي مو مالتك، ما يصير. برج صيد الحمام يعني مالتي يعني. انتقام، هذا يصير انتقام. Round lose. يلا على هذا ال round، على هذا ال round شباب. طبعا بالمناسبة، مدة الفيديو، اعتقد 10 دقائق، ما ادري، اللي راح اصوره يمكن. ما ادري شقد راح انزل فيديو، فرجاء ادعمني ب like واشتراك، لان اني راح اتعب بالفيديو، يعني راح اضيف موسيقى واللعب والمايك، صوت المايك دا احسن منه طيح حظي، يعني بل ما ثبته وحطيته برقبتي وعلقته. Okay. لماذا يا بني؟ كن غنيا بينك وبين غيرك. اوف اوف، يعني خلينا نسوي واقعية شوية باللعبة. شوف هاي الواقعية يسموها هاي الحرب خدعة، الحرب خدعة ابني، حرب خدعة. ثاني ليه جاي هنا؟ أنا ماكو أحد. يلعبوا يا server جامد. لا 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 يا معود، تعال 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 تعال، لا تروح. يا اثنين اثنين يابا، فريق كامل. وداعتي فريق كامل، فريق كامل من 5 لاعبين، سادس 6 لاعبين ماتوا. شوف الاحتراف، 7 7 7 7 7 احتراف يا حبيبي، احتراف. الثامن ان شاء الله، الثامن يعني بقت على الثامن، يعني حبيبي 4 زائد 4 شو سويت؟ ليش 4 زائد 3؟ حسبوها 8، حسبوها عادي عادي. فريق كامل، المهم فريق كامل. يعني فخامة الجملة تكفي. شوف القصف، القصف الجوي. أوه. خلص القصف وانا بعدني دا اصيح. اوه تخيل يعني ايش قد ما اخذني واهس، يعني صار لي هواي ما لاعب بال Play، يعني الحكومة ما اخذ مني كل شيء، مظلوم مظلوم اهله. 125 نقطة جدي، 100. اي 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 اي، هاي اي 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 اضافة جديدة على الموسيقى. يعني ماذا يحدث بحق السماء هذه؟ يعني يا حبيبي هو الواحد لازم يعني هو بال gaming يعني دائما لازم ال YouTuber العراقي يعني يحب يهبل زيادة عن اللزوم. يعني أستاذ صدمة الصراحة الحمامة الزايدة، يعني صدق يعني لا تقولون علي noob، يعني تراني كلش زين، كلش زين فوق ما تتصوروني ب Black Ops 3، فوق ما تتصور، فوق ما تتصور، فوق ما تتصور، فوق ما تتصور. يعني ما ادري يعني من نشمل القنبلة يعني منا لفوق مسافة بعيدة، ادري ما منها فايدة، بس يعني ما ادري ليش تونسني، ما ادري. شباب طبعا بالنسبة للبث المباشر ما عندي اي فكرة شلون اسويه، ما ناوي اسويه الا نوصل 100 مشترك. ان شاء الله احنا نوصل 100 مشترك بفترة قليلة. اني مالك، لان انا مالك بدنا نتعب تعب ما صاير على الصورة المصغرة المخصصة، على المايك، على شغلات القناة بدنا نشتريها، وعلى كل شيء نشتريه القناة. لذلك قبل ما ينتهي الفيديو لا تنسى ال like والاعجاب والاشتراك بالفيديو. وترى احنا كلش بدنا نتعب بالفيديوهات، بدنا نمنتج ونشتري شغلات للقناة، فيعني هم دا يصير، يعني هم دا نتعب احنا، وهم دا نسوي فد شي يرضي المشاهد، يعني مو فد شي يعني واحد جاي مستعجل خلص صور فيديو ينزل على القناة بسرعة، لا يعني دا نسوي احنا فد شي على مود يرضيك ويرضيني المشاهد. يعني إذا أتعباني يعني القناة حيصير بيها شي يعني حلو وجديد، وعلى الأقل القناة راح تزيد شعبيتها وقوتها بالفيديوهات. هذا الفيديو كلش زين وقوي يعني بالنسبة للفيديوهات اللي صورتها أني. طبعا أنا صورت فيديو بنعتذر لأن راح نغير، بس مالك مساحة وصور فيديو أحسن من مالتي بالمونتاج. مالك أقوى مني بالمونتاج مال الموبايل، لكن مو أقوى مني بالمونتاج لأن أنا أصور هيك ألعاب. وشوف القصف يا حبيبي بلا لغوة. قصف قصف. لك هذا العراقي. يعني مرات شباب، مرات تجيني الحالة بالفيديو، فاعذروني، يعني جد تجيني الحالة بالفيديو، بحيث انا صرت سخيف الى درجة يعني فوق ما تتصور عمو. والسهم الخارق مالتي، goal goal. 150. وقف وقف، لا ما لحقت عليه. اي شوف شوف، دا اضرب بلا فيمو، دا يجوني يعني نقاط. شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى ال like والاشتراك.